الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجن
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. اللهم إني أتجرد من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك، فاكفني وسددني وانصرني يا رب العالمين. بسم الله على نفسي وأهلي وعلى كل شيء عائد لي. بسم الله على المبتلى وعلى كل شيء عائد له. بسم الله على من حضر جلستنا واستمعها من المؤمنين والمؤمنات. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله أرقيكم والله يشفيكم من كل داء فيكم. بسم الله وبقوة الله وآيات ربي جل في علاه ينزل كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس بقوة الله جل وعلا. أعوذ بالله من شر نفسي ومن شر الشيطان الرجيم وشركه ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. تحصنت بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء، واعتصمت بربي ورب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرازق من المرزوق. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى، ليس وراء الله مرمى، ليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
معاشر الجن، يا من تسمعون صوتي الآن من جن وشياطين مردة، أقسم عليكم بالله العظيم أن تنزلوا من الرأس طاعة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. انزلوا بأمر الله، انزلوا بقوة الله، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، وإلا أحرقتم وعذبتم بآيات الله جل وعلا وما لكم عليها من طاقة. بسم الله وبقوة الله وآيات ربي جل في علاه ينزل ويهبط كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس بإذن الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله ينزل كل جن سكن الرأس. بسم الله وبقوة الله ينزل كل جن سكن الرأس إلى القدم بإذن الله. بسم الله وبقوة الله ينزل كل مارد سكن الرأس إلى القدم بإذن الله. بسم الله ينزل كل شيطان في الرأس إلى القدم بقوة الله. بسم الله تنزلون. بسم الله تنزلون. بسم الله تنزلون. بسم الله تنزلون. بسم الله وبقوة الله ينزل كل شيطان أو مارد سكن الرأس بقوة الله. انزلوا بأمر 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 الله. انزلوا بقوة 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 الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله ينزل كل جن سكن الرأس بقوة الله. بسم الله، بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون. بسم الله ينزل كل مارد سكن الرأس إلى القدم بإذن الله. بسم الله ينزل كل مارد في الرأس إلى القدم بإذن الله. بسم الله ينزل كل مارد سكن الرأس إلى القدم بقوة الله. بسم الله ينزل كل شيطان في الرأس إلى القدم بقوة الله. بسم الله وبقوة الله يهبط كل شيطان سكن الرأس إلى القدم بإذن الله. بسم الله ينزلون، بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون. انزلوا بأمر الله، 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 انزلوا بقوة الله. انزلوا، انزلوا أخزاكم الله، انزلوا أخزاكم الله، انزلوا أعداء الله، انزلوا أعداء الله، انزلوا أعداء الله، انزلوا أعداء الله. بسم الله ينزل ويهبط كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس بقوة الله جل وعلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا، ونزلناه تنزيلا، ونزلناه تنزيلا، ونزلناه تنزيلا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، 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 وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق نزل، وبالحق نزل، وبالحق نزل، وبالحق نزل، وبالحق نزل. معاشر الجن يا من تسكنون الرأس الآن، انزلوا بأمر الله من الرأس إلى القدم، انزلوا بأمر الله من الرأس إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا جميعا إلى القدم، انزلوا بقوة الله، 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 انزلوا، انزلوا الآن، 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 انزلوا بقوة الله، انزلوا بقوة الله، انزلوا بقوة الله، انزلوا بأمر الله، انزلوا بأمر الله، انزلوا بأمر الله إلى القدم، إلى القدم، إلى القدم، إلى القدم، انزلوا إلى القدم، اهبطوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم بقوة الله، بأمر الله، بعزة الله، انزلوا إلى القدم بآيات الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وبالحق أنزلناه، وبالحق أنزلناه، وبالحق نزل، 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 وبالحق نزل.
بسم الله وبقوة الله يحرق كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس ولم ينزل إلى الآن. بسم الله وبقوة الله وآيات ربي جل في علاه يحرق كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس ولم ينزل إلى الآن. انزلوا قبل أن تحرقوا، اهبطوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم قبل أن تحرقوا بقوة الله وآيات الله وآيات ربي جل في علاه. بسم الله بقوة الله يحرق كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس ولم ينزل إلى الآن. قالوا حرقوه، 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 حرقوه. بسم الله تدمر كل عقدة في الرأس تدميرا. اللهم دمر العقد التي في الرأس، اللهم دمر العقد التي في الرأس، اللهم دمر العقد التي في الرأس. تدمر العقد. بسم الله تدمر العقد تدميرا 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 تدميرا. بسم الله تزلزل العقد التي في الرؤوس، تزلزل العقد التي في الرؤوس، في الرؤوس، في الرؤوس، في الرؤوس، في الرؤوس، في الرؤوس. بسم الله تزلزل زلزالا عظيما، زلزالا عظيما، زلزالا عظيما، زلزالا عظيما. بسم الله تزلزل العقد التي في الرؤوس زلزالا عظيما، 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 زلزالا عظيما. بسم الله تحرق العقد التي في الرؤوس. بسم الله تحرق حرقا، تحرق حرقا، تحرق حرقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. واشتعل الرأس، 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 واشتعل، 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 واشتعل الرأس، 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 واشتعل الرأس. معاشر الجن، يا من تسمعون كلامي الآن، أقسم عليكم بالله العظيم أن تنزلوا من الرأس إلى القدم بأمر الله وبقوة الله وآيات الله جل في علاه، وإلا أحرقتم وعذبتم بآيات الله جل وعلا، وإني والله لكم مشفق وناصح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وله ما سكن بالليل والنهار
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وله ما سكن في الليل والنهار وله ما سكن في الليل والنهار وله ما سكن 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 في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر فوق عباده وهو القاهر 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 فوق عباده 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 وهو الحكيم الخبير. معاشر الجن، يا من تسكنون الرأس إلى الآن، أقسم عليكم بالله العظيم أن تنزلوا من الرأس إلى القدم. معاشر الجن، من جن وشياطين مردة، أقسم عليكم بالله العظيم أن تنزلوا من الرأس إلى القدم الآن بقوة الله وأمر الله. بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون، بسم الله تنزلون إلى القدم. انزلوا بأمر الله، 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 انزلوا بقوة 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 الله. انزلوا أعداء الله، انزلوا أخزاكم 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 الله. انزلوا إلى القدم، إلى القدم، إلى القدم، إلى القدم، إلى القدم. انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا أخزاكم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والله غالب على أمره، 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 والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، اهبطوا منها جميعا،
اهبطوا منها جميعا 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 اهبطوا منها جميعا. معاشر الجن، يا من تسمعون صوتي الآن، يا من تسمعون صوتي الآن، معاشر الجن والشياطين والمردة خدام السحر، يا من تسمعون كلامي الآن، اهبطوا من الرأس جميعا اهبطوا من الرأس جميعا اهبطوا من الرأس جميعا اهبطوا من الرأس جميعا. اهبطوا الآن إلى القدم إلى القدم إلى القدم إلى القدم إلى القدم إلى القدم إلى القدم. اهبطوا إلى القدم، اهبطوا الآن انزلوا الآن من الرأس، انزلوا الآن من الرأس إلى القدم واستقروا في القدم استقروا في القدم استقروا في القدم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم رددناه أسفل سافلين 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 ثم رددناه أسفل سافلين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يهبط وإن منها لما يشقق وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله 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 من خشية الله.
أقسم عليكم يا من تسمعون كلامي الآن من جن وشياطين مردة أن تهبطوا إلى القدم طاعة لله ولرسوله، وإلا أحرقتم وعذبتم بآيات الله جل وعلا. اهبطوا الآن إلى القدم، اهبطوا الآن إلى القدم، اهبطوا الآن إلى القدم، اهبطوا الآن إلى القدم، اهبطوا الآن إلى القدم. بسم الله، بقوة الله ينزل كل جن أو شيطان أو مارد سكن الرأس الآن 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 الآن. بسم الله تنزلون الآن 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 الآن. انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم، انزلوا إلى القدم بقوة الله بقوة الله بقوة الله. الآن تنزلون إلى القدم بإذن الله جل وعلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.